السلام عليكم. اليوم ان شاء الله باش نحاول نريزيمو مع بعضنا البارتي الاولى متاع الماكرو ايكونومي اللي تتمثل في الشابيتر زيرو. كما تشوفوا في التودو متاعنا الماكرو ايكونومي قسمناه على تغوا شابيتر. قلنا شابيتر زيرو بعد اللي باش نقرأ الكونسوماسيون اللي بارني في الفيديو الثاني بارتي 2 وباش نقرأ الانفستيسمون في الفيديو الثالث بارتي 3. لكن تويكا ركزوا معايا في الشابيتر زيرو اللي فيه هو باش نعرفوا مع بعضنا شمعتها ماكرو ايكونومي، باش نخرجوا مع بعضنا لي فاريابل تاع ماكرو ايكونومي، كومون بي كالكولي لي بي بي لانفلاسيون، وباش نخرجوا مع بعضنا زاده انواع الشوماج. واضحه؟ دونك نبدو مع بعضنا بالماكرو ايكونومي. الماكرو ايكونومي قال لك هو l'étude de comportement de l'économie dans son ensemble. اش معناتها dans son ensemble؟ اذا كان نحكوا في الميكرو، ركزوا معايا، في الميكرو ايكونومي نحكوا على حاجه individuelle، حاجه تاع مثلا لي كونسوماتور، معناتها على مستهلك. في الماكرو باش نحكوا على كونسوماسيون، الاستهلاك بصفة عامة. معناتها في الميكرو نحكوا على حاجة individuelle، في الماكرو باش نحكوا على حاجة global، نحكوا على حاجة en ensemble. واضحة الفازة؟ واضحة الفكرة ولا؟ دونك أي نخرجوا مع بعضنا تويكا لي فاريابل تاع ماكرو ايكونومي. أول حاجة باش نبدو باللي ميناج. الفونكسيون برينسيبال تاع الميناج هي لا كونسوماسيون، واللي هي تعد من الكونسوماسيون بريفي نوتي بار غران سي. واضحة؟ نجو تويكا لي زونتربريز. الفونكسيون برينسيبال نتاع لي زونتربريز هي الاستثمار، l'investissement. Il s'agit de l'investissement privé grand T. واضحة؟ باهي اللي هي تمثل الديبونس ببليك نوتي غران جي، كيف من هيك، اللي هي تعد l'investissement public plus الكونسوماسيون publique، اللي هي تمثل الديبونس ببليك. واضح؟ إذا كان الميناج يمثل الكونسوماسيون بريفي غران سي، والانفستيسمون تمثل هي l'investissement privé grand I اللي هي تمثلها les entreprises. معناتها l'État تمثل الديبونس ببليك اللي هي l'investissement public plus la consommation publique. En plus que ça, en plus que les dépenses اللي هي تعتبر من l'État، عندنا aussi les impôts et les taxes notés par grand T. واضحة؟ وتوا باش نجيو نحكوا على غيست ديموند اللي هما يعدوا l'exportation اللي هي الصادرات غران إكس، والامبورتاسيون اللي هي الواردات غران تيم. ديتو هما ذوما الكل غران سي، غران اي، غران جي، غران تي، غران اكس، غران تيم. هذوما الكوليكا هما سون لي فاريابل ماكرو ايكونومي، يعدوا لي فاريابل ماكرو ايكونومي. Donc, on note que la consommation privée grand C, l'investissement privé grand I, les dépenses publiques grand G et les taxes T, l'exportation X et l'importation M sont deux variables macroéconomiques. واضحة؟ توا باش يعرضنا ال PIB، باش نخدم مع بعضنا comment on peut calculer le PIB وشوفوا الديفينيسيون متاعو. وتوا نجي نركز مع بعضنا مع الديفينيسيون بتاع ال PIB. قالك ال PIB il s'agit d'un indicateur qui permet de mesurer les valeurs de biens et des services créés par une économie au cours d'une période donnée. معناتها ال PIB يعطيك البريود اللي باش تحسب فيها. Donc c'est un indicateur mesure la richesse de l'économie. دونك اللي هو ناتج الداخلي الخام يحسب الثروة متاع الاقتصاد اللي عندنا، اللي هو كيفاش يتحسب. دونك ال PIB peut être calculé à partir de trois optiques، يتحسب بثلاثة طرق اللي هما تنتعرف عليهم توا. أول أوبتيك يعرضنا هو أوبتيك متاع القيمة المضافة valeur ajoutée، اللي ال PIB نتاعو تساوي السوم تاع الفالور اجوتي.
واضحة au cours d'une période n و i تبدأ من 1 le est égal à 1 واضحة. الفالeur ajoutée هذه القيمة المضافة correspond à quoi correspond la différence كما قلنا الفالeur ajoutée correspond la différence واضح باهي. donc optique de revenu تويكا اللي هو السوم البي بي تساوي aussi السوم de revenu اللي الريفيني متاعنا يتمثل في كوا يتمثل في السالير plus les profits plus des ventes plus l'impôt plus l'intérêt ou ainsi de suite. واضحة باهي. l'optique de dépense تويكا واللي هو عندنا حاجتين نجم نقدو بهم. كان هو عندك جا قالك في لانونسي راهو يحكي على دولة اوفيرت تحل على مثلا تصدر البرة وتستورد زادا من برا، تولي يعطيك راهو الدولة هذيك يقولك اوفيرت. كان دولة ما تصدرش وما تستوردش من برا دونك يقولك راهو فرمي. اذا كان باش نحسبو بكون دولة تصدر البرة وتستورد من برا زادا باش نحكو كون نحسبو الكونسوماسيون بليس l'investissement بليس dépenses publiques بليس l'exportation moins l'importation إذا كان هذية ouverte. واضح. كان هي البي بي نحكو حاجة fermée معناتها دولة لا تصدر ولا تستورد من برا دونك باش نخدمو كون سي بليس اي بليس جي كهو دونك هذه fermée. واضحة. دونك الريمارك الأولى اللي باش تعرضنا راهو on trouve toujours les mêmes valeurs de PIB quel que soit l'optique utilisée. كان حسبت بالفالور اجوتي ولا حسبت بالاوبتيك نتاع ريفينيو ولا حسبت بالاوبتيك دو ديبونس راك ديما باش تلقى نفس الفالور نتاع البي بي. هذه الريمارك الاولى. الريمارك الثانيه اللي هي باش نحكو على التضخم الاقتصاد معناتها ارتفاع الاقتصاد la croissance de l'économie correspond à l'augmentation du PIB entre deux périodes. Donc croissance des PIB, comment on peut calculer la croissance du PIB d'après القاعدة هذه اللي باش نكتبوها توا مع بعضنا. الكرواسانس نتاع البي بي est égale البي بي فينال إلا البي بي initial fois 100 sur بي بي initial. اش معناها؟ مثلا هو إذا عطاك باغ اكزامبل البي بي متاع 2016 والبي بي متاع 2017 اتيكال كذا وكذا دونك الكرواسانس متاع البي بي كومون اون بي كالكولي. البي بي قلنا فينال متاع 2017 دونك 4000 إلا البي بي إنيسيال إلا 3800 على البي بي إنيسيال فوا 100 وتحسب على روحك. واضحة الفازة؟ دونك كملوا مع بعضنا. قلنا البي بي تحسب بطرق طرق. الأوبتيك عندنا دي ريفينيو أوبتيك دو ديبونس أوبتيك تبع الفالور أجوتي. والكرواسانس متاع البي بي قلنا بي بي فينال موا بي بي إنيسيال سور بي بي إنيسيال فوا 100. واضحة الفازة؟ دونك تو نتعدو للانفلاسيون. comment on peut calculer l'inflation. أول حاجة خلينا نشوفو الديفينيسيون متاع الانفلاسيون. قالك l'inflation correspond à la hausse du niveau général des prix هو التضخم المالي. d'accord. comment on peut calculer l'inflation اللي هي تساوي n g p. كيفاش تساوي؟ هي مثلا ألفا 1 fois prix 1 plus alpha 2 fois prix 2 plus alpha 3 fois prix 3 حاتش alpha n puis n. donc اللي هي تساوي السوم دي période n alpha i fois pi. هي السوم متاع alpha i fois le prix
مع العلم اللي كونه تتوه الألفا هذي والألفا هذي والألفا هذي والألفا هذي الكلهم يساوي ان، معناتها السام متاع الألفا وحدها لازمها تساوي ان. إذا كان مثلا ألفا يعطيك هو بار اكزومبل يعطيك ألفا ان تساوي 0.2، ألفا 2 تساوي 0.3، ألفا 4، ألفا 4 تساوي مثلا 0.3 aussi. دونك ألفا 5 قداش تساوي؟ تو سامبليمون تساوي ان. باش وقت اللي نحسبهم هذوما الكليكا نحسبهم هذه مع هذه مع هذه مع هذه 0.1 باردون. دونك وقت اللي باش نحسبهم هذوكم الكليكا ألفا اي معناتها السوم متاع هذوما الكليكا قداش تساوي؟ تساوي 1. 0.2 مع 0.3 مع كذا وكذا دونك لازم يساوي 1. دونك هذه نقولوا ألفا 3 aussi باش تولي كلها تساوي 1. فهمت الفازة؟ دونك السوم تاع ألفا واحدة لازم يساوي 1. وهي الانفلاسيون تتحسب ألفا اي فوا بي اي. واضحة؟ توا خلينا نشوفوا أنواع الشوماج وكيفاش نحسبوا لي نومبر دي شومير والتو دي شوماج. قلنا الشوماج هما 5 أنواع. أول حاجة باش نبدو بالشوماج فولونتير. شو معناتها اللي فولونتير؟ معناتها الخدمة موجودة، لي ديموند دو ترافاي اكزيست، أما العباد ما تحبش تخدم. مثلا يقول لك لي سالير نو با ساتيسفير، الشهرية ما عجبتوش، والا لي كونديسيون دي ترافاي ديفافورابل، لي كونديسيون تاع لي ترافاي ما عجبتش، مثلا الوقت ماهوش متاح له ولا ما نعرف شنو. هذا اسمه شوماج فولونتير. الشوماج انفولونتير اللي هو الانسان يحب يخدم، il cherche du travail mais la demande n'existe pas. Les entreprises ne demandent pas de travailler ما يحبوا ماهوش طالبين خدم. هذه الشوماج انفولونتير aussi نجمو زادا هي الشوماج كينيزيان. واضحة؟ بعتلي تعرضنا البطالة الهيكلية structurelle اللي هي à long terme، وبعتلي اللي هي متبعة الدولة، يعني متبعة الدولة ناس كلي كبطالة. دونك بعتلي تعرضنا لشوماج كونفونكتوريل اللي هي بطالة جراء الحرب، جرت الحروب ما فماش خدم. دونك وبعتلي تعرضنا لشوماج فريكسيونيل اللي هي اتري كور تيرم، مثلا انسان يكون حال مشروع وحده وكل شيء وقاعد يستنى في الشهاده متاعو باش يخدم بشهادته، دونك يبطل منك المشروع هذاك على خاطر جست مين با شهر ولا شهرين وباش يشد الخدمه متاعو فيكس في عند الحاكم ولا ما نعرف شنو. فهمتوا الفازه؟ دونك شوماج فريكسيونيل اللي هي اتري كورت تيرم. واضحه؟ دونك تويك النومبر دو شومور كيفاش يتحسب؟ اللي هي الترافاي اوفيرت الا ترافاي دو دوموند. واضح؟ التو دو شوماج اللي هو هذايا كل لاحظت هو النومبر دو شومور sur travail offert fois 100. هما يعطوهم لك هذوما يعطوهم لك دوني، راه يقول لك مثلا l'offre de travail est égale à كذا وكذا، l'offre de demande de travail est égale à كذا وكذا، وانتي تحسب التو دو شوماج ولي نومبر دو شوماج. واضحة الفازة؟ توا خلينا نتعدو شنو هو لوبجيكتيف نتاع الاقتصاد. شنو هو؟ دونك قلنا l'objectif de tout économiste est créer la richesse. Croissance du PIB bien sûr, diminution du taux de chômage, croissance de l'investissement، ويزيدوا يصدروا يعني ازدياد في l'exportation وفي l'importation. Donc relancer l'exportation معناتها نصدروا بزايد. Toutefois قال لك راهو c'est impossible de résoudre tout le problème فرد وقت. impossible كان نجمو معناتها نحلو المشاكل الكليك فرد وقت. دونك ليتا شنية ناوية تعمل؟ تقول لك لازمني نقسمهم نكلاسيهم par ordre de priorité، بالأكثر خطورة
الأكثر معناتها مشكل، أكبر مشكل، أقل مشكل، واضحة الفازة. دونك مثلا عندي مثلا كيف نجو نشوفوا لا ريلاسيون انفلاسيون شوماج ما بين التضخم والبطالة، التضخم المالي والبطالة إذا كان نجو نشوفوها نقولوا si l'inflation baisse la chômage augmente et l'inversement. par exemple مثلا حسيلو البروف حكي عليه وهذه ما فهمتيش الحقيقة ما هو قال لك au cours d'une période le chômage en Tunisie est importante et l'effort mené pour objectif de baisse de chômage. قال لك في البريود معناتها في تونس صار انه فما معناتها ارتفاع في نسبة البطالة، فالدولة متاعتنا شنية حاولت انها تعمل تنقص l'objectif اللي صار عليها انها لازمها تنقص مش شوماج. donc ces dernières est passé معناتها نقصت التو دي شوماج من 18% à 15%. donc les prix de la baisse de chômage et une hausse de l'inflation. إذا كان احنا هبطنا في التو دي شوماج bien sûr l'inflation باش تطلع الفوق، يعني خطرة هي كوربة دي فيليبس نيجاتيف. كيفاش ترسم كوربة دي فيليبس؟ يعمل لك يقول لك إذا كان الشوماج هبطت الانفلاسيون طلعت عندهم ريلاسيون نيجاتيف ما بين بعضهم. فهمتوا الفازة؟ دونك اما الكيستيون الرئيسي اللي لازمنا نسألوه تويكا البروبليم متاع الماكرو ايكونومي اسكو بالرسمي ليتا تنجم تحل لي بروبليم ولا تتدخل باش تحل المشاكل متاع الاقتصاد هذايا ولا لا. ثم زوز أجوبة معناتها نجم نجاوبوا عليهم. الريبونس كلاسيك يقول لك راهو l'État ne doit pas intervenir ما تتدخلش باش تحل المشاكل متاع الاقتصاد. تقول لك راهو les mécanismes du marché selon les classiques sont capables de résoudre les problèmes. يقول لك راهو لي مارشي هو الوحيد اللي نجم يحل المشاكل الاقتصاد l'État ما عنده حتى دخل. الريبونس الثانية اللي هي ريبونس كينيزيان يقول لك وي l'État تنجم تحل المشاكل. Une intervention de l'État est nécessaire pour résoudre les problèmes macroéconomiques. قال لك راهو les politiques économiques كاين شنو خمم؟ قال لك راهو les politiques économiques sont efficaces et elles sont capables de relancer la demande. واضحة الفازة؟ donc كينز ريبونس كينيزيان ولا احنا رانا ديما باش نخدموا بالريبونس كينيزيان يقول لك راهو ليتا وي تتدخل باش تصلح وتحاول تحل المشاكل الكل متاع الاقتصاد. واضحه الفازه بي دونك باهي شنو هما لي بوليتيك ايكونوميك؟ لي بوليتيك ايكونوميك est une action prise par l'État واضح dans l'objectif de modifier la masse monétaire ou bien les dépenses publiques ou bien la fiscalité. هذوما لي بوليتيك نتاع الماكرو ايكونومي. اذا كان باش نسمو نقولوا لا بوليتيك مونيتير اي اكسبانسيف si l'État injecte la monnaie dans l'économie. اذا كان باش نسمو كون الاقتصاد كون معناتها البوليتيك مونيتير اكسبانسيف معناتها راهي الدولة تدعم في الاقتصاد دعم معناتها تنجكتي الفلوس في اللي بنوك مثلا في سنترال باش نقولوا restrictive si l'État intervient de retire les monnaies de l'économie. باهي هذايا حكاية فارغة ما معناتها اللي عنده الكل ينجم يقرأ دونك هذايا مش باش يجيرو في الدفر. باهي تويكا باش يعرضنا لي فاريابل ريال et les variables nominales. شو معناتها variable réel؟ variable réel il s'agit d'une variable qui ne prend pas en considération la variation des prix. الفاريابل ريال قال لك راهو il ne pris en considération la variation de prix ما ياخذش بعين الاعتبار le taux d'inflation التضخم المالي. والفاريابل نومينال
ياخذ بعين الاعتبار التضخم المالي. واضح؟ مثلا نجو نشوفوا لنا قالنا احسبوا لي فالور اشا نومينال معناتها البري فوا كو. نمشي نحسب البري فوا الكو، 2 في 3 3 في 6 7 في 5 6 في 8 اي انسي دو سويت. قالنا ترى احسبوا لي لنا الفالور اشا ريال. دونك البري باش يبقى كونستانت. اول واحد جربنا هو 2 وإحنا مش قلنا كون الفاريابل ريال ني بري اون كونسيديراسيون لا فارياسيون دو بري. دونك لهنا شوفوا تبدل il augmente ولا diminue. لهني مش باش ياخذ بعين الاعتبار لا فارياسيون دو بري، دونك باش يبقى فيكس باش نخدمو كونه الفالور اشال ريال هي لو بري كونستانت اللي هي تساوي 2. 2 fois 3 est égal à 6. 2 fois 6 est égal à 12. 2 fois 5 est égal à 10 et ainsi de suite. Donc القاعدة متاعتنا اللي هي valeur achat nominal هي le prix fois Q و valeur achat réel هي le prix constant اللي عطالك الأولى fois Q. aussi يعرضنا variable آخر variable exogène ولا variable endogène. Le variable exogène, il s'agit d'une variable que nous avons pas la possibilité de maîtriser. معناش الحق إن باش نحولوه ولا منعرفش، هو دوني حاجة فيكس. و variable endogène اللي هو عندنا الحق عندنا البوسيبيليتي باش نميتريزوه، باش نبدلو فيه، نبدلو له الفالور نتاعها. تو سامبلومون هذايا الشابيتر زيرو. كان دخلت بعضي في حاجة ولا ما فهمتوش حاجة أو بعتولي ميساجات في الميسنجر ولا حاجة، وتوا نحاول نفسروا مع بعض. داكوغ.